والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. السلام عليكم أحبائي، نتمنى إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله بحول الله الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم اللي طلبتني عليها أمينة، الأخت أمينة، نقولها راني درتها لك ديريها في العيد. نوجه لها تحياتي لبناتها فاتحة وأنفل والزوجة تاعها محمد. نقول لك باللي هاي الحلوة تاعنا تاع سنيكرز تجي ولا أروع. نتمنى إن شاء الله تجربوها في هذا العيد أخواتي. تجي بطبقة الصابلي، بالطبقة الصابلي وطبقة الكراميل والمكسرات والشوكولا. نروحوا المقادير وطريقة التحضير ما ننسوا الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله. على هنايا في الغيسيبيون تاعي عندي 150 غرام تاع المارغرين اللي تكون بدرجة حرارة الغرفة، هذه حاجة ضرورية. عندي ملعقة تاع الكاكاو ما يكونش هذاك الغامق، يكون البني. ملعقة تاع كاكاو. انا هنا درت معاكم مقادير صغيرة، تبغوا تضعفوها. ملعقة كبيرة عمرتها، هذه الملعقة عمرتها. شوفوا الملعقة تاعي قد عندي. ملعقة تاع الزيت، ونروحوا نخدموا مليح هاد المكونات، نخدموهم مليح حتى يدمجوا هذوك الكاكاو مع الزيت مليح، ندخلوه في المارغرين تاعنا، نخدموهم مليح باليد. عندي ملعقة تاع سكر غلاس، ملعقة تاع السكر غلاس. نعاود معكم المكونات اخواتي. عندي 150 غرام تاع المارغرين درجة حرارة الغرفة. عندي ملعقة تاع كاكاو البني. عندي ملعقة تاع الزيت، وعندي ملعقة تاع سكر غلاس، السكر الناعم. عندي ملعقة تاع لاباط نوازيت، لاغوم تاع النوازيت. والليمون دروك بالدقيق نروحوا بالتدريج، ما نكتروش باسكو لاباط ما تبغيش نقصحوها. لاباط صابلي نعرفوا، لاباط صابلي ما تبغيش بزاف الفرينه، سيرتو كي يكون فيها هكا الكاكاو. انا نطمها بالاصابع ونقعد بالتدريج نزيد بالكميه صغيره تاع الفرينه. هاي لا طميتها. شوفوا كي لاباط تاعي راهي مليحه، شوفوا كي راهي هكا. نخلو لاباط، شوفوا غادي نديرها فيلم اليمونتير ونخلوها ترتاح هذيك 10 مينيت حتى 15 مينيت. هنايا عندي هاد تاع السيليكون شواله. انا عندي شويه راك تشوفوا كي مرتفع. هو نورمالمون ما يجيش كيما هكا، يجي ان كاري وما يجيش هكا مرتفع. انا شويه تاعي مرتفع. انا هذا المول تاع السيليكون غوسات واحده اخرى تاع ندير فيها واحد الغوسات صابلي تجي فاخسي من الداخل بالشاوله. بس انا غادي نسيي باش نعطيها الفورمات تاع صابلي تاع سنيكرز، يكون شويه القاعده تاعه شويه ما تكونش مرتفعه. غادي نحاول نسقمه مليح باش ما يجينيش عالي. هذا الصابلي تاعي ما يجينيش مرتفع بزاف. انا هنا مسخن الفوغ تاعي على 160 170 درجه، ما نخلوش يطيب لنا بزاف. حرزو تاع الكاكاو ما يشدلناش بزاف الطياب. نروحوا هنايا في ها هو الصابلي تاعي. شوفوا كي درته، قلت لكم ما غاديش نعليه. هنايا عندي لابول تاعي اللي غادي ثقيله، اللي غادي ندير فيها الكراميل. هنايا عندي 250 غرام تاع السكر الحبيبات. هاد الكاس تاعي يرفد 250. غادي نديرها على الفرن على الغاز بتي فو، ما نقووش للغاز. نعرفوا الكراميل برخافه الحرق، ونخلوها تذوب. انا ما غاديش نخرف فيها، نخليها تذوب وحدها، ما نحركوهاش كاع تماما. هنا شوفوا، هنا مي بدات تذوب لي غادي نحركها ملعقه تاع سيليكون، ماشي ملعقه تاع حديد، لا ملعقه تاع سيليكون. وغادي نبقى نحرك فيها حتى دروك حركت. نخلوها تذوب بعقلها
وما نقولهاش الغاز. ها ولا بعد ما دابت لي مليح، شوفوا كي دابت لي. انا هنايا عندي 4 ملاعق من كريم فريش. كريم فريش تاع الحلويات، ماشي تاع الخفق، ماشي تاع عفوا ماشي تاع الطبخ، تاع الخفق اللي تكون تاع الحلويات. عندي 4 ملاعق ندخلهم مليح. عندي 100 غرام تاع الزبدة. الزبدة تكون بدرجة حرارة الغرفة. 100 غرام تاع زبدة ندخلها مليح في الكراميل تاعنا. هنايا شفتوا الكراميل ما بغاش تدخل، ما بغاش يذوب لكم مليح الزبدة، تدوها فوق الغاز دقيقة واحدة برك. انا درتها هنايا دقيقة واحدة. هنايا عندي 50 غرام من الشونتيي، 50 غرام من غبرة الشونتيي. كاين غبرة الشونتيي زوج تاع الانواع، كاين نوع اللي فيها السكر هذيك باش اللي نديروها للطورطات، نحشو بها الطورطات ونحشو. وكاين النوع الثاني اللي تجي ناعمه، تجي كيما السكر الناعم، هذه هي. ونقعدوا ندخلوا فيها الدور تاع الشونتي، البودرة الشونتي في هاد الكريمه. انا غادي نديرها على 3 دفعات في هاد الكريمه، سمحوا لي قطعت الهضره. في هاد الكريمه الدور تاعها تقعد الكريمه تاعنا تقعد طريه، والكريمه تاع والكراميل تاعنا تنقص لنا من الحلاوه. هذه هي الدور تاع لا كريم فريش، لا كريم بودرة الشونتي. شوفوا كي تبرد، شوفوا كي تولوا اخواتي، تولي ولا اروع هاد الكريمه. صدقوني هاد الكاطو تاع السنيكرز سيوه. انا هنايا غادي ندير لي مول تاوعي، غادي ندهنهم بشويه تاع الزيت هكا، شويه تاع الزيت ماشي بزاف، ونروح نعمر الكراميل تاعي. انا ما غاديش نعمر هنا بزاف، قلت لكم هذا المول تاعي مرتفع. شوفوا الكراميل تاعنا كي تبرد، شوفوا كي تولي. انا نروح نعمر لي مول تاوعي كاع. ها ولا عمرته، غادي هكا نقعد نسكن فيه باش يجيني مستوي ويخرج لي هذاك الهواء من والكراميل تاعي تحكم لا فورم تاع المول تاعي. انا هنا غادي ندخله للكونجيلاتور، المجمد، يجمد مليح، يجمد يليق الكراميل تاعنا تجمد. هنايا عندي كميه من الشوكولا تاع الحليب، درت لها 3 ملاعق تاع الزيت. 500 غرام تاع الشوكولا ديري لها 3 ملاعق تاع الزيت، دوبتها على حمام مائي ونقعد هكا وماذا بينا الشوكولا ما نخلوهاش تدوب، تحكم الصهد تاع النار. غير نشوفوها دابت شويه نقلعوها. ها ولا كراميل تاعي انا هنايا غادي نقول لكم ملاحظه، غادي نخرج غير بالزوج ولا بالثلاثه. انا ما غاديش نخرجهم كاع باسكو بالخف تذوب لنا، بالخف تطلق لنا هاد الكريمه. غادي نعاود نرده للمجمد، نخدموا بالزوج بالثلاثه، بالزوج بالثلاثه، ما نخدموش ونقلعوهم كاع ونحطوهم، لا تولي فوندون، تولي تذوب لنا. انا عندي مكسرات، عندي جوز، وانتم على حسب ما يكون عندكم. عندي بندق، عندي الجوز، وعندي كاوكاو، وعندي اللوز. نحكم كيما هكا. غادي نجيب حبه من ويتبت، غير نزيرو هكا نواسو عليه يحكم لنا. والمكسرات اللي يكونوا عندك في الدار ديريهم، ما تقيديش ديري كيما انا. يكون عندك غير الكاوكاو، ديري السنيكرز تاعك بالكاوكاو. هاولا انا غادي نعاود هنايا تاني نقلاصيها. وصدقوني هاد الوصفه نتمنى ان شاء الله تجربوها. نخبطوا شويه كيما هكا لا فورشات تاعنا باش يهود لنا الزائد، و او ميم طون من نديروا الكاطو تاعنا كيما هكا بهاد العمليه تاع اللي نقعدوا نخبطوا فيها، تعطينا لا بريونس في الكاطو. هيا لا ايوا نبقوا نعمروا فيها في المكسرات تاعنا، تحكم لنا غير روحها، غير نضغطوا شويه ماشي بزاف. حتى الصابلي تهرسنا باسكو الصابلي هشيش بزاف،
يجي يدوب في الفم، نقعدو نعمرو فيه كيما هكا، حبة لوز حبة جوز كاوكاو اللي يكون متواجد في الدار، اللي يكون متواجد عندنا نديرو به الكاطو تاعنا. بصح صدقوني وصفة رائعة، ونتمنى ان شاء الله هاد العواشر تاع ليد 27 دخلتكم بالصحة والهنا ان شاء الله ليكم ولوليداتكم ولعائلاتكم، واللي راه مريض ربي يشافيه ويرفد علينا ان شاء الله هاد البلاء. هذا ما نتمنوا، هاد الدعاء ان شاء الله يا ربي يستجب منا ربي ويرفد علينا هاد الوباء. نعاود نقلاصي الحبة تاعي، وقلت لكم الشيكولا ما تخلوها سخونه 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 ونقعدوا نقلاصوا، لا ها ولا. انا غادي نكمل كاع هاد الحبات تاوعي، وهذيك 150 غرام عطاتني قريب 18 حبه، عطاتني لاباس بها، كميه لاباس بها. تبغوا تضاعفوا المقادير ضاعفوا المقادير. هيا لهنايا كملتها. انا نسيت، غادي نعاود نولي معكم نديرو هذيك لافايدور تعطيها جماليه اكثر. هاي درت لها لافايدور، وشوفوا كي خرجت لنا، تخرج لنا روعه روعه روعه، واكدوا لي على روعه روعه روعه. غادي نحل معكم حبه باش الاحباء تاعي واخواتي تكون عندكم مصداقيه. غادي نحل معكم حبه هذيك الكراميل تجي فوندون من الداخل، الصابلي يجي يتفتت غير لوحده. نتمنى ان شاء الله تجربوها هاد الوصفه. هاي لا كي تجينا ان شاء الله نكون خفيف عليكم في هاد الفيديو، ما طولتش عليكم، ونقول لكم صحه فطوركم، ونقول لكم صحه سحوركم ان شاء الله مسبقا، ونقول لكم في وصفه اخرى ان شاء الله، وفي رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، في وصفه اخرى ان شاء الله. السلام.